إذن مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، هذه الصورة كما تصلكم مباشرة من داخل المركب الرياضي محمد الخامس بالعاصمة الاقتصادية الدار البيضاء. قبل كما قلت يعني حوالي 40 دقيقة أو 50 دقيقة على انطلاقة المباراة المنتظرة، قمة الجولة الثانية من منافسات الموسم الكروي الجديد 2023-2024 بين الرجاء الرياضي وضيفه الثقيل نادي الجيش الملكي. مباراة قمة، مباراة كبيرة، كلاسيكو الكرة المغربية بين النسور الخضر وفريق الجيش الملكي بطل الدوري الاحترافي في النسخة الماضية. لأن المباراة تنطلق في تمام الساعة 5 عصرا بالتوقيت المحلي هنا في المملكة المغربية، على بعد تقريبا 45 دقيقة من الآن تنطلق هذه القمة الكروية الكبيرة بين الرجاء والجيش الملكي. حضور جماهيري غفير وكبير من مناصري النسور الخضر، لأنه كما يعلم الجميع جمهور الجيش الملكي ممنوع من التنقل إلى الدار البيضاء لمناصرة فريق الجيش الملكي، كما كان هو الشأن بالنسبة لجمهور الرجاء في مباراة الإياب الموسم الماضي. لم يتنقل إلى الرباط لمتابعة مباراة الرجاء والجيش، هذا الذي يدخل في إطار يعني مكافحة الشغف في الملاعب المغربية، هذه الدائرة التي نتمنى إن شاء الله أن تنتهي في الملاعب المغربية ونشاهد مستقبلا جميع الجماهير حاضرة بكل روح رياضية فيما بينها. إذن هكذا تصلكم الصورة تقريبا. المكان المخصص هنا لجمهور الرجاء هو المكانة يعني ممتلئة، وكذلك المنصة أو الجزء يعني المغطى في الملعب كذلك ممتلئ، وهذه المنطقة الأخرى كذلك ممتلئة باستثناء يعني هذا الجانب. وما زالت أعداد كبيرة من جمهور الرجاء الرياضي تتوافد على الملعب لمتابعة هذا اللقاء الكبير، لقاء القمة. مباراة تأتي عن الجولة الثانية، أكيد الضغوط تكون أقل لأننا نتحدث عن مباراة تلعب في الجولة الثانية وليست عندما يكون الكلاسيكو في الجولات الأخيرة، عندما يكون حاسم في أمر البطولة، في أمر يعني مؤهل إحدى البطولات القارية، يكون الضغط أكبر. اليوم نتمنى نشاهد ممتعة، نشاهد كذلك فرجة على أرضية الميدان نطالب بها فقط على المستطيل الأخضر، لأنها باتت مضمونة في حضور هذا الجمهور، جمهور الرجاء، عندما يكون جمهور الجيش الملكي